بسم الله الرحمن الرحيم. يا عليم يا حليم يا كريم يا ملك يا قدوس يا سلام، يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور، يا ودود يا محمود يا معبود يا مجيب يا رقيب يا حسيب، يا واحد يا أحد يا صمد يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا منيل، يا قائم يا دائم يا حاكم يا قاضي يا عادل يا فاصل، يا طاهر يا مطهر يا مطهر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين، والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفع، إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. لا إله إلا الله سبحان القادر الستار، لا إله إلا الله سبحان السميع العليم، لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم، لا إله إلا الله سبحان العلام السلام، سبحان الملك النصير. السلام على آدم صفوة الله من خليقته، السلام على إدريس القائم لله بحجته، السلام على هود الممدود من الله بمعونته، السلام على إبراهيم الذي هباه الله بخلته، السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته، السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، نزل عليك الكتاب
الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وعذاب القبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا عليم يا حليم يا كريم يا ملك يا قدوس يا سلام يا عزيز يا جبار يا متكبر يا خالق يا بارئ يا مصور يا ودود يا محمود يا معبود يا مجيب يا رقيب يا حسيب يا واحد يا أحد يا صمد يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا مقيل يا منيل يا قائم يا دائم يا حاكم يا قاضي يا عادل يا فاصل يا طاهر يا مطهر يا مطهر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. باسمك ربي وضعت جنبي وبك أرفع إن أمسكت نفسي فارحمها وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. لا إله إلا الله سبحانه
إلا الله سبحان السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الغني العظيم. لا إله إلا الله سبحان العلام السلام. لا إله إلا الله سبحان الملك النصير. السلام على آدم صفوة الله من خليقته. السلام على إدريس القائم لله بحجته. السلام على هود الممدود من الله بمعونته. السلام على إبراهيم الذي هباه الله بخلته. السلام على إسماعيل الذي فداه الله بذبح عظيم من جنته. السلام على هارون الذي خصه الله بنبوته. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. يا ثقة من لا ثقة له لا ثقة لي غيرك. اجعل لي من أمري فرجا ومخرجا وارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي. لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إني أعوذ بك من فتنة القبر وعذاب القبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.